السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة contrôle de gestion. Donc déjà, dans la vidéo précédente, nous avons vu le budget de vente plus le budget des achats. Donc tout d'abord, dans cette vidéo, on passe ce qu'on appelle le budget des autres charges, etc. Mais donc, on a des erreurs sur le budget des achats qui est déjà fait. On a aucun normalement donc واحد faute. Bien sûr, donc في la première في le premier mois دونك درت انا بالنسبه ل 900 الف درهم. دونك ولكن هي خصنا قلنا يعني كناخذوا ديال لو موا بريسيدون او موا سويفون. وانا خديت يعني ديال لو موا جونفي لانه قلت لكم يعني غناخذوا لو موا فيفري، ولكن درت انا 900 ديال لو موا يعني ديال لو موا جونفي. الوغ غادي نعاودوا بالنسبه للبودجي دي زاشا. Alors tout simplement بالنسبة للبودجي دي زاشا شنو قالوا لينا؟ Donc كاين عندنا la valeur des achats revendus représente 60% du chiffre d'affaires et l'entreprise ne souhaite pas voir son niveau de stock et elle se fait livre avec un mois d'avance ce qu'elle prévoit de vendre. Donc الشركة قلنا داكشي اللي باغا تبيعو يعني ديال الشهر الماجي خصها تجيبو في الشهر قبل. الوغ بالنسبه باش غنحسبوا لي شارج وبيان لي زاشا خصنا نحسبوا لي زاشا ديال مثلا الا بنحسب لي زاشا ديال جونفي راه هما المبيعات ديال فيفري وديال فيفري هما المبيعات ديال جونفي اكسيتيرا. الوغ دونك هنا شنو عطاونا؟ قال لك بالنسبه يعني لا فالور ريبريزونت 60% ديال لو شيفر دافير. مثلا في جونفي خصنا ناخذوا ديال فيفري 800. دونك هنا كناخذوا 800. هنا كنديروا بيان سور لو طابلو ديالنا هو هذا، وهنا كنديروا بيان سور ici donc le chiffre d'affaires ديال فيفري غنضربوه في 60%. وبالنسبه لفيفري غنديروا لو شيفر دافير دونك ديال مارس فيه 1100 غنضربوه في 60%. وبالنسبه لمارس كناخذوا ديال افريل غناخذوا 700 غنضربوه في 60%. سي بون. دونك الا خدينا دونك بالنسبه يعني بالنسبه لينا الا خدينا 800 وضربناها دونك غنضربوها 800 في 60% غتعطينا 480. دونك هنا غتعطينا 480. بالنسبه هنا فيفري غنديروا 1100 في 60% غتعطينا 660. وهنا غنديروا 700 في دونك 60% غتعطينا 420. ساشون كو بالنسبه للتوتال يعني غنجمعوا التوتال هو 480 زائد 660 زائد 420 دونك غتعطينا 1560. قلنا هاد 1560 هي اللي كتكون عندنا يعني هنا راه اور تاكس. دونك 1560 هي اللي كتكون عندنا في اشا غوفوندو، هي اللي كتكون عندنا في سي بي سي. كناخذوا ليها 1560 درهم اللي غنديروا في سي بي سي. اوكي بالنسبه لا تي في كناخذوا 20% نضربوها في 480. دونك كناخذوا 20% في 480 دونك غتعطينا 96. بالنسبه هنا غناخذوا 660 غنضربوها في 20% غتعطينا 132. وهنا غنشدوا 420 نضربوها في 20% غتعطينا 84. بالنسبه لا تي تي سي قلنا توجور هو لي زاشا وبيان لوغ تاكس بلس تي في. دونك 480 زائد 26 غتعطينا 576. و 660 زائد 132 غتعطينا 792. و 420 زائد 84 غتعطينا 504. الوغ بالنسبه يعني لو مونطون ديال يعني لو كونطون بيان لي سولد اشنو قالوا لينا بالنسبه لو ريغلومون. دونك هما بالنسبه لو ريغلومون ديال لي زاشا دونك قال لنا لي زاشا سون ريغلي بور 50% او كونطون لو ريست ا 30%. يعني قال لك بالنسبه للكونطون غادي نتخلصوا اسبيس ب 50% و 50% غنخليوها حتى الشهر الماجي. يعني كناخذوا هذا نضربوها في 50% وهذا نضربوها في 50% اكسيتيرا. دونك الا خدينا 576 فوا 0.5 غتعطينا 288. بالنسبه لهاد 288 اللي غتبقى عندنا غيخلصها في الشهر الماجي 288. وهنا غناخذوا 792 دونك 792 غنضربوها في 50% غتعطينا 300
396. وهنا غنديرو 396 لأنه حتى للشهر الماجي. وهنا 504 نضربوها في 50% غتعطينا 252. و 252 هي اللي غتبقى عندنا بالنسبة يعني في لو بيلون. دونك كنديرو لو بيلون. اشنو كاين عندنا هنايا؟ دونك لو بيلون غيكون عندنا تو سامبلومون هو لو ديت ديال من، يعني شكون اللي باع لينا؟ هو الفورنيسور، يعني فورنيسور ديال لي زاشا غيكون عنده 252 هي اللي غنديرو في البيلون ديالنا. الوغ بالنسبه لي ديت دو بيلون، دونك لي ديت ديال لو بيلون اشنو كاين عندنا؟ يعني كنجيو ديريكتومون بالنسبه لينا هنا شنو كاين؟ هما لي فورنيسور. ها هو قال لك سولد فورنيسور بور لاني ان اي دو 200، يعني كنجيو كناخدو 200 ديالنا كنحطوه هنا، دونك 200. الوغ بالنسبه للسولد قلنا توجور سولد، دونك لو سولد هو يعني الكونطون بلس سولد بلس دونك التوتال دي زونكيسمون هو الكونطون زائد سولد زائد لي ديت، يعني 288 زائد 200 هي 488 و 396 زائد 288 دونك 396 زائد 288 دونك غتعطينا 684. وهنا غناخدو 252 زائد 396 غتعطينا 600، دونك 252 زائد 396 دونك غتعطينا 648. وبالنسبه شحال غيبقى عندنا هنا هو 252 بالنسبه يعني ديال لي زاشا. الوغ نكونوا اننا سالينا البودجي دي زاشا، دونك اون باس لو بودجي دي زوتر اشا. دونك غندوزو ديريكتومون البودجي ديال لي زوتر اشا. الوغ بالنسبه للبودجي دي زوتر اشا، بالنسبه لو طابلو ديالنا راه كيكون عندنا توجور كوم سا، يعني كيكون عندنا هنايا يعني لي زيليمون يعني بالنسبه يعني لي دات. وهنا كنديرو اوتر دونك شارج او بيان اوتر اشا و تي في ا و تي تي سي اكسيتيرا. اوكي اون باس بالنسبه لاوتر شارج. اشنو قالوا لينا هنا؟ قال لك لي زوتر اشا ريبريزونت 10% دو شيفر دافير دو لا بيريود روتوني. يعني شنو قال لك؟ قال لك لي زاشا لي زوتر اشا كيمثلوا 10% من الشيفر دافير ديال كل شهر. يعني بالنسبه للشهر هنا الشهر ديال جونفي عندنا 900 في شيفر دافير، يعني كتمثل 10% منها. هنا 800 كتمثل 10% منها، وهنا في مارس كتمثل 10% ديال 1100. يعني كنجيو هنا كناخذوهم يعني لي زوتر اشا شحال كاين عندنا فيها؟ كناخذو هي 10% فوا 900 ألف درهم اللي كاين عندنا في لو شيفر دافير. وهنا غناخذو 10% ديال فيفري غنضربوها في 800 ألف ديال الدرهم اللي كنا اللي عندنا في فيفري، ومن بعد كناخذو 10% ونضربوها في 1100 ديال مارس. وبالتالي اش غتعطينا هنا؟ غتعطينا 90 وهنا 80 وهنا 110. ساشون كو بالنسبه للتوتال دونك غنديرو 90 وهي 280 في التوتال اللي غادي تكون عندنا دونك في سي بي سي. دونك هنا كنديرو سي بي سي ديال لي زوتر شارج ou bien les autres charges externes شحال فيها؟ 280. سي بون. اوكي اون باس لا تي في. قال لنا لا تي في فيها 8%. ها هي دونك عندنا لا تي في اي لا تي في قال لك لا تي في موين ايتون ا 8%، يعني كناخذوا ليها 8%، يعني كناخذوا 8% نضربوها في 90 دونك غتعطينا دونك الا خدينا 8% ضربناها في 90 غادي تعطينا 7.2 ونضربو 8% في 80 هي غتعطينا 6.4 ونضربو 8% في 110 غتعطينا 8.8. بالنسبه لا تي تي سي قلنا توجور هو لوغتاغ زائد تي في دونك 90 زائد 7.2 هي 97.2 وهنا 86.4 وهنا غنضربوها يعني غنزيدوها هي 118.8. سي بون. دونك هادشي اللي كاين عندنا. بالنسبه لي كونطون غنشوفوا شنو قالوا لنا في لي كونطون. دونك قال لنا elles sont réglées en moyenne à 30 jours. elles sont réglées en moyenne à 30 jours. قال لك هادشي ديال لي زوتر شارج غادي تخلصوا ليا من بعد شهر، يعني الكونطون فيه 0%. ما عندناش بالنسبه ليسبيس ما غنخلصوش ليسبيس. بالنسبه للسولد يعني 100% ديال السولد، يعني ديال هاد الشهر غنخلصوا حتى الشهر الماجي 7.2 و 86.4 وهنا 118.8. هاد 118.8 اش كتمثل ليا؟ كتمثل ليا هي لي فورنيسور دي زوتر اشا.
شحال فيها 118.8 وهذه هي اللي غادي نديرو بالنسبه في لو بيلون ديالنا. الوغ بالنسبه لي ديت دو بيلون راه كاين عندنا فيها 66 ها هي. دونك كنجيو بالنسبه لي ديت دو بيلون هو قال لك لونتربريز réglera la dette de 66, du bilan. دونك كناخدو 66 ديال لو بيلون وكنحسبوا بالنسبه لينا حنا التوتال. اشنو قالوا لنا التوتال؟ دونك توجور التوتال ديال لي ديكيسمون هو الكونطون زائد سولد زائد الديت، يعني 0 زائد 0 زائد 66، 0 زائد 97 هي 97.2 وهنا 86.4 وهنا 118.8 وبالتالي نكونوا اننا سالينا البودجي ديال لي زوتر اشا. Alors on passe le budget ديال لا TVA. بيان سور لو بودجي ديال لا TVA كناخدو لا TVA كوليكتي اللي كاين عندنا في البودجي دو فونت، دونك راه ديجا عندنا فيه 180 160 220 وكناخدو ديال لي زوتر شارج. دونك هي كناخدو TVA ريكوبيرابل سور اوتر شارج، هذه اللي حسبنا هنا شحال فيها اوتر شارج 7.2 6.4 و 8.8 وكنمشيو ناخدو لا TVA ريكوبيرابل سور اشا. دونك لا TVA ريكوبيرابل سور اشا هي هذه فيها 96 132 84 96 132 و 84. دونك 96 هيا كنجيو هنا كنحطو 96 دونك 132 و 84 بالنسبه يعني ديال لي زوتر اشا اللي عندنا. بالنسبه ل TVA ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون غنشوفو بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اللي كاين عندنا. الوغ هنا قال لنا donc en début de l'année l'entreprise compte acquérir au Maroc une immobilisation d'une valeur totale de 120 TTC, la TVA 20% et un équipement industriel dont certains éléments seront acquis à l'étranger, ce dernier programmé etc. donc هنا شحال كاين عندنا était estimé en valeur TTC à 144 le moyen TVA de cet équipement est évalué à 20%. دونك شحال شري عندنا 120 و 144. دونك هادو بالنسبه اللي شرينا ديال 120 زائد 144 هادو بالنسبه اللي شرينا في التوتال ديالهم. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ دونك TVA récupérable sur immobilisation دونك غنديرو ديفيزي بار 6 غتعطينا 44 يعني كناخدو 120. دونك هنا بالنسبه لا TVA كناخدو 120 زائد دونك 120 زائد 144 اللي حسبنا 144 وكنقسموهم على 6 دونك غتعطينا شحال في لا TVA؟ غتعطينا 44 او ديبي دو لاني يعني 44 في جونفي. بالنسبه لا TVA payée قلنا توجور لا TVA payée هي TVA collectée moins récupérable sur immobilisation moins récupérable sur achat moins récupérable sur autre charge. دونك شحال غادي تخرج لينا 180 ناقص 44 ناقص 96 ناقص 7.2 غتعطينا 32.8 وهنا 160 ناقص 132 ناقص 6.2 غتعطينا 31.6 وهنا راه 220 ناقص 84 ناقص 8.8 غتعطينا 127.2. بالنسبه لو بيلون راه كاين عندنا دونك لا TVA ديال لو بيلون كاين عندنا فيها 58. دونك بالنسبه لا TVA دونك غادي نمشيو للبيلون ديالنا. ها لو بيلون دونك شحال كاين عندنا هي لا TVA API 58. دونك هذا بالنسبه لا TVA API سي بون. دونك عندنا 58. بالنسبه لي ديكيسمون اشنو قلنا توجور يعني الشركه كتخلص لينا لا TVA ديال حتى للشهر الماجي وبالتالي هنا غتخلص لينا غير لي ديت 58 وهنا هذه غتخلصها لينا في الشهر الماجي 32.8 وهذه غتخلصها لينا في الشهر ديال يعني مارس 36 وبالنسبه شحال غيبقى عندنا في لو بيلون 127.2. دونك هذه هي اللي غتبقى عندنا في لو بيلون وبالتالي نكونوا اننا سالينا دونك البودجي ديال دونك البودجي ديال TVA et autres charges externes. Alors tout d'abord on passe le budget ديال les frais personnels. دونك بالنسبه لي frais personnels دونك البودجي ديال les frais personnels توجور كنمشيو على حساب سولون هاد لا فورم يعني كنديرو لي دات puis les frais personnels le salaire brut salaire net la part patronale la part salariale total ديال les charges sociales والبيلون au total ديال les encaissements. اوكي باش نعرفوا شنو قالوا لينا
اول حاجه هما هادو، قال لك لي فري دو بيرسونيل ريبريزونت respectivement pour l'ensemble des mois de l'année N plus 1 جانفي 47 فيفري 50 ومارس 52. انا كنجيو كنحطهم في لي فري بيرسونيل كنحطهم اكزاكت، وهنا كنجمعوا التوتال هو اللي غيكون عندنا في لو بيلون في سي بي سي. اوكي قال لنا لي شارج سوسيال باترونال ريبريزونت 40% ديال لو سالير بروت اي لو سالير بالنسبه للغوتوني سالاريال 10% ديال لو سالير بروت. هو كنجيو نديرو لا بار باترونال 40% ديال السالير بروت ولا بار سالاريال 10% ديال لو سالير بروت. Alors, donc, comment déterminer le salaire brut à partir du salaire, donc les frais personnels. اشنو كاين عندنا؟ راه ديجا شفنا في ليكزامان ديال 2018 قلنا لي فري بيرسونيل ايكال سالير بروت بلس لا بار باترونال، وعندنا لا بار باترونال كتساوي 40% ديال السالير بروت. الوغ دونك هنا غنرومبلاسيو هاد لا بار باترونال بار هاد ليكيفالونس. دونك هنا لو سالير بروت بلس 40% ديال لو سالير بروت كتساوي لينا كنعملو بسالير بروت هي سالير بروت فوا 1 بلس 0.4. علاش؟ لان 40% هي 0.4 دونك كتساوي سالير بروت فوا 1.4. الوغ دونك هنايا لو سالير بروت الا باغي نديرو هنا لي فري بيرسونيل كتساوي سالير بروت فوا 1 على 4، يعني سالير بروت كتساوي لي فري بيرسونيل على 1.4، وبالتالي هنا كنجيو نحطو لو سالير بروت كتساوي 1 على 4 ديال لي فري بيرسونيل. الوغ بالنسبه لو سالير نت، دونك عندنا لو سالير نت كيساوي لو سالير بروت موال بار سالاريال، ولا بار سالاريال كيساوي 10% ديال لو سالير بروت. دونك هنا كنشدو هاد البار سالاريال كنعوضوها هنا غتولي عندنا سالير نت ايكال لو سالير بروت موال 10% ديال سالير بروت. دونك لو سالير بروت ايكال 1 موان 0.1، دونك هي 0.9 فوا لو سالير بروت. الوغ لو سالير نت كيساوي 0.9 سالير بروت، دونك هنا كنجيو نحطو لو سالير نت ايكال 0.9 سالير بروت. وكنبداو الحسابات ديالنا. دونك هنا عندنا 47 غنقسموها، دونك 47 مقسومه على 1.4 دونك غتعطينا 33.57. دونك كنديرو هنا 33.57. بالنسبه لنا هنا غنشدو 50 نقسمو على 1.4 دونك 50 مقسومه على 1.4 دونك غتعطينا 35.71 وناخدو 52 نقسمو على 1.4 تعطينا 37.14. بالنسبه لو سالير نت غنشدو السالير بروت، هذا السالير بروت هو هذا غنضربوه في 0.9 دونك هو 33.57 نضربوها 0.9 دونك غتعطينا 30.21. وهنا 35.71 نضربها 0.9 غتعطينا 32.14. وهنا 37.14 نضربها في 0.9 دونك غتعطينا 33.43. بالنسبه لابار باترونال قلنا 40% من السالير بروت، يعني كنشدو السالير بروت هو هذا 33.57 نضربها في 0.4 غتعطينا دونك هي 13.43. هنا غناخدو عاوتاني 35.71 نضربوها 0.4 دونك غتعطينا 14.29. هنا ناخدو 37.14 نضربوها 0.4 دونك غتعطينا 14.86. بالنسبه هنا للسالير نت لا بار سالاريال قلنا 10% سالير بروت. شحال سالير بروت؟ 33.57، يعني هنا غتعطينا 3.36. غنضربو عاوتاني 10% في 35.71 غتعطينا 3.57. وهنا نضربوها في 10% تعطينا 3.71. دونك بالنسبه للتوتال ديال لي شارج غناخدو 13.43 زائد 3.36 دونك غتعطينا 16.79. وهنا 14.29 زائد 3 دونك 57 غتعطينا 17 دونك 86. وهنا غناخدو 14.86 زائد 3.71 دونك غتعطينا 18.57. بالنسبه لو بيلون اشنو كاين عندنا في لو بيلون؟ لو بيلون ديال لي ديت سوسيال هاهما، دونك لي ديت سوسيال فيها 49 في لو بيلون، دونك كنجيو كنحطو 49 لو بيلون.
الوغ بالنسبه لينا حنا توجور قال لك لي شارج سوسيال دونك كيخلصوها في الشهر الماجي، يعني هذه غادي نكون عندنا عاديه هنا، ولكن هذه غيكون عندنا في لي موا سويفون. دونك هذه غتكون عندنا في الشهر ديال فيفري، هذه غتكون عندنا في الشهر ديال مارس، وهذه هي اللي غتبقى عندنا في دونك في اللي غتبقى عندنا في لو بيلون. دونك هذه هي اللي غتبقى عندنا في لو بيلون ديال، يعني غتسمى عندنا لي ديت سوسيال. سي بون، وبالتالي نكونوا اننا سالينا دونك البودجي ديال لي فري بيرسونيل. دونك اون باس لي بودجي دو تريزوري. دونك لو بودجي دو تريزوري هو هذا، دونك يكون عندنا توجور سولون هاد لا فورم. دونك كناخدو يعني كنديرو هنا تو لي زيليمون اللي كاين عندنا في ليكزارسيس، اي اون بلوس هنا غادي نديرو جون يعني لي موا. الوغ بالنسبه لي فونت كنمشيو ناخدو لي زونكيسمون ديال لي فونت. الوغ بالنسبه لي زونكيسمون اللي كاين عندنا في لي فونت، شحال كاين عندنا فيهم؟ هما هادو. دونك لي فونت عندنا فيه 918، دونك 918 وهنا 1008 وعندنا 1176 وهنا 528. دونك هادو بالنسبه دونك ديال لي زونكيسمون. بيان سور لي زونكيسمون قلنا هما عندنا سولمون لي زوبيراسيون دو فونت، غادي يبقى عندنا 918 1008 1176 وهنا 528. بالنسبه لي زاشا بيان سور كنمشيو يعني البودجي ديال لي زاشا، دونك هو هذا كناخدو هاد التوتال ديال لي ديكيسمون 488. دونك كناخدو هنايا 488 684 648 و 252. دونك هادو بالنسبه دونك ديال البودجي اللي كاين عندنا، كناخدوهم توتالمون، كناخدو شحال كاين عندنا في التوتال. دونك 600 ديال لي زاشا سي بون. دونك كناخدو هادي كاين في التوتال. دونك كاين عندنا بيان سور بالنسبه لي زاشا 488 684 و 648. دونك هنا كناخدوهم في التوتال، وبالتالي كندوزو لي زوتر اشا. دونك لي زوتر اشا هما هادو، ها هما لي بودجي ديال لي زوتر اشا. كناخدو لي ديكيسمون عندنا فيهم 66 97. دونك هي 66 97.2 و 86.4. دونك 66 97.2 86.4 و 118.8. دونك هادو بالنسبه لي زوتر شارج دونك او بيان لي زوتر اشا. بالنسبه لو سالير نت، دونك سالير نت كنمشيو ناخدو بيان سور بالنسبه للسالير نت اللي كاين عندنا. دونك ها هو بالنسبه للسالير نت هو اللي ديجا حسبنا 30.21 32.14 و 33.43. دونك هنا كناخدو سالير نت هو 30.21 دونك 32.14 وعندنا 33.43. بالنسبه لي شارج سوسيال دونك راه عندنا فيهم هنا، دونك لي شارج سوسيال عندنا 49. دونك رجعوا بالنسبه لي فيديو 16.79 وعندنا 17.86 وعندنا 18.57. دونك ملي جبناهم راه هما هادو اللي كاين عندنا في لي زوتر شارج هما هادو. دونك 49 16.79 17.86 و 18.57. الوغ بالنسبه لي زانفيستيسمون، لي زانفيستيسمون شنو قلنا؟ الشركه ها هما لي زانفيستيسمون. اشنو قالت لك الشركه؟ شرات دونك الشركه قال لنا الوغ دونك الشركه قال لنا شرات شحال؟ 120. ماشي هو هذا. دونك هاي الشركه شرات 144 و 120، يعني 144 زائد 120 هي 264. دونك كنحطوها في انت في جونفي 264. بالنسبه لا تيفيا بيان سور لا تيفيا كنمشيو ناخدو طابلو ديالنا ديال تيفيا، كناخدو هاد لي ديكيسمون ديال تيفيا. دونك تيفيا فيها 58 وعندنا 32.8 و 21.6 و 127.2. بالنسبه لي زامبو اي تاكس دونك
على حساب لي زامبو اي تاكس اللي كاين عندنا. اشنو غناخدو؟ غنمشيو لي زامبو اي تاكس اللي كاين عندنا. دونك ici les dates ديال لي كونت ها هي لي pour l'année N de 80. L'entreprise n'a versé en N que 50 à compte le solde, etc. Donc elle prévoit de décaisser 60% en impôts et taxes. 60% en impôts et taxes انت en mars. يعني هنا في مارس خلصوا لينا لي زامبو اي تاكس. ها مارس شحال؟ 60. بالنسبه للغومبورسمون دونك لي غومبورسمون كاين عندنا لي زومبران. Donc, on met les emprunts, l'entreprise doit rembourser une annuité 40 sur le crédit qui lui a été consulté le 1er avril. يعني ما يخلصوا حتى ال 1er avril. حنا شنو عندنا؟ الماكسيموم هو مارس، يعني ما كندخلوش الغومبورسمون. بالنسبه للديفيدوند حتى الديفيدوند راه سو لي ميم كو بالنسبه ليكزارسيس ليكزامان ديال 2016 بحال. دونك بالنسبه للديفيدوند donc Galena elle a prévu de distribuer 60% du résultat, donc du résultat des nets du dernier exercice en juin N+1 le résultat. Donc هنا ما غيدير لنا يعني الديستريبيسيون ديال الريزولتا وبيان لافيكتاسيون ديال الريزولتا حتى لشهر 6، ولكن حنا عندنا غير شهر 3، وبالتالي هنا ما غاديش يكون عندنا ديفيدون. كون كانت عندنا شهر 6 خصنا ندخلوا لي ديفيدون. بالنسبه للغوليكا دو لياس دونك الغوليكا دو لياس ها هما كاين عندنا هنا. دونك لياس لو سولد اي بايابل لو 15 افريل. دونك بالنسبه لينا حنا لو غوليكا دو لياس، شوفوا غوليكا دو لياس قال لك لي زاكونت دو لياس représente le montant suivant: premier acompte, deuxième acompte, troisième acompte, quatrième acompte. اشنو acompte ديال 15 كيلو درهم. انت كيكون البرومي acompte نهار 31 في شهر 3، والدوزيام acompte غيكون عندنا نهار 30 في شهر 6، والتروازيام acompte غيكون عندنا 31 في شهر 9، وكاتريام acompte 30 في شهر 9، وكاتريام acompte غيكون عندنا 31 في ديسمبر. دونك حنا شنو باغيين؟ غير ديال مارس، يعني غناخذوها في مارس 15. دونك هنا كنجيو غوليكا كنديرو 15 في مارس. سي بون. دونك هادو بالنسبه يعني ديال دونك ديال لي زاكونت. بالنسبه للغوليكا ما عندناش، قلنا الغوليكا ما كايناش، كنديرو غير لاكونت في 15. اما الغوليكا راه ما كايناش عندنا. دونك بالنسبه للتوتال ديال لي ديكيسمون دونك كنجمعوا 488 زائد 66 زائد 30.21 زائد 49 زائد دونك غنشوفوا شحال غيخرج لينا. دونك 488 زائد 66 زائد 30.21 زائد 49 زائد 264 زائد 58. دونك يعطينا 955.21 955.21 بالنسبه يعني في جونفي. بالنسبه لفيفغي غناخذوا 1008 ناخذوا عاود بالله دونك غناخذوا 684 نزيدوا عليها دونك 684 غنزيدوا عليها 97.2 نزيدوا عليها 32.14 ونزيدوا عليها 16.79 ونزيدوا عليها 32.8 دونك غتعطينا 862.93. بالنسبه لمارس دونك مارس غناخذوا يعني نفس لا ميثود. دونك 648 غنزيدوا عليها دونك 648 نزيدوا عليها 86.4 ونزيدوا عليها 33.43 نزيدوا عليها 17.86 ونزيدوا عليها 21.6 ونزيدوا كذلك 60 زائد 15 دونك غتعطينا 882. دونك 882.29. دونك هذا بالنسبه للتوتال ديال لي ديكيسمون. سي بون. اوكي اون باس بالنسبه يعني السولد. قلنا السولد شنو هما؟ لي زونكيسمون موا لي ديكيسمون. يعني ناخذوا 918 دونك 918 ناقص 955.21 دونك غتعطينا ناقص
37.21. صافي. اوكي بالنسبه لفيفغي غناخدو يعني 1008 دونك 1008 ناقص 862.93 دونك غتعطينا 145.07. بالنسبه لمارس دونك مارس غناخدو 1176 ناقص 882.29 دونك غتعطينا 293.71. اوكي بالنسبه للسولد او بيان تريزوري اشنو قلنا بالنسبه للتريزور؟ دونك بالنسبه للتريزوري اشنو قلنا؟ تريزوري انيسيال. بالنسبه للتريزوري انيسيال كنمشيو ديريكتومون شحال عطاونا في يعني في ليكزارسيس. دونك ليكزارسيس ديال التريزور انيسيال غنشوفو شحال عطاونا هنا. دونك il dispose 35 kg donc dirham en disponibilité mais préfère ne pas prévoir l'utilisateur de ses comptes. donc trésorerie positif de 120 kg dirham. donc عندنا واحد trésorerie positif ديال 120. دونك هنا كنجيو بالنسبه للتريزوري بوزيتيف هنا كنديرو زائد 120. بالنسبه للتريزوري فينال اشنو قلنا؟ تريزوري فينال تريزوري فينال هي السولد دو موا زائد تريزوري انيسيال. يعني السولد دو موا شحال عندنا؟ يعني 120 غنزيدو عليها يعني غنقصو منها 37.21 دونك غتعطينا 82.79. بالنسبه لديكوفيرت قلنا هو السولد هو التريزوري انيسيال بلس تريزوري فينال مقسوم على جوج دونك 120 زائد 82.79 مقسومه على 2 دونك غتعطينا 101.39. بالنسبه لي زاجيو قلنا كناخدو هذا نضربوه في لوطو. يعني شحال عطاونا في لوطو ديال لي زاجيو؟ ها هما لي زاجيو دونك هما دونك لونتربريز اجيو دو 16% يعني 16%. كناخدو هاد 101.39 دونك كنضربو يعني الديكوفيرت مويان غنضربوه في 1.6 ونقسموه على 12 دونك غنضربوها 0.16 وغنقسموها على 12 دونك غتعطينا 1.35. سي بون. دونك بالنسبه للتريزوري فينال اشنو قلنا؟ تريزوري فينال قلنا توجور كناخدو يعني لي زاجيو وكنزيدو على تريزوري فينال الاخر يعني 1.35 دونك زائد 82.79 غتعطينا 84.14. وشنو قلنا بالنسبه للتريزوري فينال ديال هاد لو موا؟ هو التريزوري انيسيال ديال الشهر الماجي. دونك هنا عندنا هو 84.14. سي بون. دونك 84.14 تريزور فينال هو هذا زائد هذا دونك 84.14 زائد 145.07 دونك غتخرج لينا 229.2. بالنسبه لديكوفيرت مويان هو تريزوري انيسيال زائد تريزوري فينال مقسوم على جوج دونك زائد 84.14 زائد هذيك مقسومه على 2 دونك غتعطينا 160.67. بالنسبه لي زاجيو غناخدو تريزور هاد الديكوفيرت نضربوه في 0.16 مقسوم على 12 دونك غتعطينا 2.01. بالنسبه للتريزوري فينال غناخدو هذا زائد تريزوري فينال اللي قبل دونك غتعطينا 231.21. دونك هذا هو تريزوري انيسيال ديال الشهر الماجي دونك 231.21. تريزوري فينال هو السولد زائد تريزوري انيسيال دونك غناخدو دونك 231.21 زائد 293.71 دونك غيعطينا 524.92. هذا غنشدوه زائد يعني تريزوري انيسيال زائد تريزوري فينال كيساوي لينا ديكوفيرت ديفيزي على ديفيزي بار 2 دونك بلس 231.21 divisé par 2 donc ça fait 378.06. بالنسبه لديكوفيرت غناخدو هادي نضربوها في 0.16 دونك يساوي مقسومه على 12 دونك غتعطينا 5.04.
بالنسبه تريزوري فينال غناخدو تو سامبلومون دونك لي زاجيو بلس تريزوري فينال، دونك هذا زائد 524.92، دونك غتعطينا 529.96. وبالتالي هذا هو تريزوري عندنا بوزيتيف، دونك بوزيتيف، دونك هذا غيكون عندنا في لاكتيف دونك ديال تريزوري اكتيف، وبالتالي هذا غيكون عندنا بوزيتيف. باغ كونطخ بالنسبه 2018 كان عندنا نيجاتيف ناقص درناه في الباسيف. دونك نكونوا اننا سالينا يعني البودجي دو تريزوري، البودجي دو تي في ا، البودجي دي فري بيرسونيل، البودجي دي زوتر شارج، البودجي دي زاشا. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا ميثودولوجي، وغادي نكملوا في يعني في لا فيديو بروشين ان شاء الله. اون فا فوار لو سي بي سي اي لو بيلون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بالنسبه يعني للكوريكسيون غتلقاوها في لو ليان تحت لا فيديو.